يعني خلص من صورة يقول لي مشان أعطيه صورة ثانية. تبادلوها تبادلوها. أيوه هي ما شفتيها أنت، بتعرفي هي الصورة لو بعيش العمر كله ما بتنعاد معي هي الرحلة. بيقولوا يوم الهنا اللي بروح ما بيرجع. ست جوزفين تفضلي. صار دوري؟ حلو يصير دورك، بتحبي تفوتي هلا ما بفوت حدا من غيرك. لا أنا بفوت. okay تفضلي. ما تنسى طب الصورة تبع رحلة الزبداني، بس ارجع بدك تفسري عليها. إن شاء الله. نتفي سرطان صغير هلا برجع. صغير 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 بس. سرطان صغير، لأنه في صغير وكبير.